90% الافراد كانوا يشجعون الزمالك. اهلا بيكم يا زملكاويه. طبعا زي ما عودناكم ان احنا هنعمل حلقه كويسه جدا عن اخبار الزمالك اليوم. خالد الغندور رد ناري او ردود قاسيه على القيعي والمنيسي لاعبي الاهلي السابقين، طبعا عشان يتكلموا عن المنشطات. عجبني جدا خالد الغندور هو بيدافع النهارده عن الزمالك وجايب الدلائل وجايب قناه الاهلي وهم بيتكلموا، لان طلع القيع والمنيسي وقالوا ان مفيش حاجه حصلت واحنا ما اتكلمناش عن المنشطات ومفيش حد عندنا في قناه الاهلي اتكلم. لا، راح خالد الغندور جايب الفيديو وموريهم ان ده اتكلم وده قال ان الزمالك بيكسب المنشطات والصفقات الخارجيه، وقعد يهبل شويه واتكلم. وفي الاخر طبعا زي ما قلنا لكم ان خالد الغندور بيرد رد ناري، وبرده كله باحترام وبادب، لان هو بيمثل اسم نادي الزمالك واحنا ما بنحبش ان حد يقول اي كلمه علينا. الحمد لله. مرتضى منصور زي ما قلنا لكم يا جماعه ان هو عمل 4 أضعاف المكافأة الماضية. الماتش اللي فات لما كسبوا ادى لكل لاعب 50,000 جنيه، المرة دي قال 4 أضعاف يعني 200,000 جنيه لكل لاعب. طبعا قبل ما نبدأ أخبار الزمالك هنتكلم عن هنقول موعد مباراة الزمالك ونصر حسين ضاي في الكونفدرالية الأفريقية اللي هتقام اليوم الأحد الساعة 6 مساء بتوقيت مصر، 7 مساء بتوقيت السعودية، 8 مساء بتوقيت مصر. وفي نفس الموعد هيبقى معانا اللقاء الآخر اللي هو هيترتب عليه حاجات كتير جدا هنعرفها وهنقولها. وزي ما قلنا برضو عشان نبدأ، لأن ناس كتير بتسألني في الموضوع ده، بيقول لي إيه موقف الزمالك في حالة الفوز أو تعادل أو الخسارة. لو الزمالك كسب بين أول مجموعة الحمد لله. لا قدر الله لو الزمالك اتعادل ممكن تبقى أول مجموعة وممكن تبقى تاني المجموعة. طيب لا قدر الله لا قدر الله لا قدر الله لو الزمالك خسر، في الحالة دي ممكن تصعد تاني المجموعة بس مش أكيد، وممكن تطلع. فاحنا طبعا مش هندخل على كده. جروس لما اتكلم في المؤتمر دخل وقال يا جماعة أنا مش هلعب على الخسارة، أنا هنزل وهضغط وهلعب على إن أجيب الهدف الأول وألعب على الفوز، عشان لا قدر الله لو حصل حاجة يرجع تاني بعد ما جبنا الجون على ما هم يجوا يتعادلوا خلاص، أو بيكون الفريق اتشتت. معنى إن أنت تنزل في أول دقايق وتلطش جون خلاص كده انت بتخلي الفريق التاني يرتبك، انا هطلع من البطوله انا مش عارف اعمل ايه، بيبتدي يفتح دفاعات وبتبتدي انت تدخل وتهاجم تاني وتجيب التاني والتالت وهنكسب كتير. وبامر اللي انا متفائل وبقولها لكم قبل ما نبدا اللقاء بتاعنا النهارده، هنكسب 2 أو 3-0 وهتقولوا مصطفى الزملكاوي قال. يلا بينا يا زملكاويه نروح للاخبار ونرجع تاني. معنا اول خبر حصل النهارده بيقول الزمالك بيغير زيه بسبب حارس مرمى نصر حسين ضاي. أسفر الاجتماع الفني لمباراة الزمالك ونصر حسين ضاي اللي هتقام اليوم في الجولة الثالثة من الكونفدرالية عن ارتداء الزمالك الطاقم الأزرق بالكامل، وجاء ذلك على الرغم من عدم تعارض زي الزمالك الأساسي الأبيض مع زي فريق نصر حسين ضاي الأصفر المصحوب بالخطوط الحمراء، ولكن جاء التغيير بسبب أن فريق نصر حسين ضاي اختار لحارس مرماه زي أبيض خالص وهو ما يتعارض مع زي الزمالك الأساسي، فتقرر أن يرتدي الزي البديل الأزرق. وعموما احنا ما بيفرقش معانا ازاي، سواء ابيض سواء اسمر سواء ازرق، المهم القوه والمهم ان احنا نكسب. العنوان اللي بعد كده يا زملكاويه، جروس بيعتمد على هذا اللاعب امام نصر حسين ضاي. كشف مصدر مطلع بنادي الزمالك ان جروس سوف يقوم بالاعتماد على خالد بوطيب لاعب الفريق في الخط الهجوم امام نصر حسين ضاي الجزائري في اللقاء اللي بيجمع بينهم غدا الاحد في الدور الاخير بدور المجموعات الكونفدراليه الافريقيه. واكد المصدر ان جروس طالب بوطيب بضروره التركيز مع الفريق واستغلال الفرص للتهديف في مرمى نصر حسين ضاي. وفاز الزمالك على جمهوريه الكيني برباعيه نظيفه في اللقاء اللي جمع بينهم في برج العرب ضمن منافسات الجوله قبل الاخيره بدور المجموعات، وبهذا الفوز بيتصدر الزمالك المجموعه الرابعه برصيد 8 نقط. طيب يا زملكاويه، زي ما انا قلت لكم قبل كده في التحليلات اللي فاتت ان احتمال كبير خالد بوطيب بعد ما يرجع من عزا وفاه والده الله يرحمه ويصبره ان شاء الله هيرجع، واحتمال برضه هو يبقى مهاجم بالرغم من اللي عمر السعيد عمله ان هو سجل هدف ولعب كويس مع الفريق، بس برضه خالد بوطيب ليه لمسات حلوه والاثنين كويسين. احنا مش بنقلل من اي حد في نادي الزمالك عشان نبقى عارفين، بس برضه انا برجح ان فعلا يبدا بخالد بوطيب وينزل عمر السعيد في الدقيقه مثلا 60 او 70 ويشوف الدنيا هتبقى ماشيه ازاي. العنوان اللي معانا بعد كده يا زملكاويه وهو ان مرتضى منصور بيقول هذا اللاعب لا يقل عن محمد صلاح وليس بيننا اي خلاف. علق المستشار مرتضى منصور رئيس نادي الزمالك عن الاخبار المتداوله حول خلافه مع محمد ابراهيم لاعب الفريق الاول بالنادي ورحيله الى صفوف الاهلي الايام المقبله. وقال مرتضى منصور في تصريحات
محمد ابراهيم لا يقل اهميه عن محمد صلاح نجم ليفربول، وهو لاعب جيد وملتزم مع النادي ولم يهدد بالرحيل الى اي نادي ويتالق مع فريق الشباب. واضاف رئيس نادي الزمالك: ليس بين خلاف وبين محمد ابراهيم، وكل ما ينشر اخبار كاذبه بسبب استقرار الفريق الكروي. وخاض اللاعب محمد ابراهيم نجم الزمالك مباراه مع فريق الشباب مواليد 97 امام فريق الاسماعيلي، وفاز الزمالك على الاسماعيلي باربع اهداف لا شيء ضمن مباريات بطوله الجمهوريه للشباب. وتالق محمد ابراهيم خلال المباراه واحرز هدفين من الاربعه وصنع اخر، بينما احرز احمد عادل الشهير بميسي هدفين. طبعا يا جماعه محمد ابراهيم لما بيلعب ولما مستواه بيعلى ولما مستواه بينزل. انا بحب محمد ابراهيم ومحتاجه ان هو يتالق، طول ما هو بيتالق مع الشباب مش بعيد جروس يبتدي يشوفه ويحطه في حساباته تاني، بس احنا عايزينه يرجع يبقى راجل ويظبط معانا الفريق ويظبط معانا خط الوسط ويصنع اهداف زي ما كان بيعمل معانا زمان. العنوان اللي بعد كده معانا زملكاويه. الزمالك مصدر للزمالك اليوم بيكشف تفاصيل جلسه جروس مع النقاص. كشف مصدر مطلع بنادي الزمالك ان جروس تحدث مع التونسي حمدي النقاص الظهير الايمن بالفريق بشان استبعاده من قائمه منتخب تونس للمعسكر القادم. واكد المصدر ان جروس طلب النقاص بضروره التركيز مع الفريق، وغلق صفحه عدم انضمامه لصفوف بلاده الفتره الاخيره، وانه لاعب جيد وسوف ينضم في المعسكرات المقبله. وفي نفس السياق نفى اللاعب لزملائه ما اثير عن قيامه بالهجوم على منتخب تونس لكره اليد، وهو ما كان سبب وراء استبعاده، مؤكدا انه خرج عن اختيارات الجهاز الفني للمنتخب كامر فني فقط ولا دخل اي امر اخر به. طبعا زي ما قلنا ان حمدي النقاص الناس كتير انتقدته وكلمته: انت ليه ما رحتش مع اساسي برغم ان هو بيلعب ظهير كويس؟ فطبعا جه رد حمدي النقاص وقال ان دي خلافات فنيه فقط، انا ما فيش بيني وبينه اي خلافات. فطبعا عادي ان واحد يبقى مستواه اعلى من الثاني، وان المدرب يشوف ده افضل وده افضل، مفيش مشاكل بالنسبه لنا. عندنا مثلا محمد صلاح ما راحش المنتخب استبعده، عادي، كل ده حاجه طبيعيه، مش معنى ان هو استبعده يبقى هو كويس او هو وحش او كل ده ملوش اي كلام. نيجي بعد كده زملكاويه. خالد بوطيب: نعم يكفي الزمالك التعادل امام نصر حسين ضاي، ولكن أكد المغربي خالد بوطيب مهاجم الزمالك إن فريقه سيقاتل خلال مباراة الغد أمام نصر حسين ضاي في الكونفدرالية. وشدد خلال المؤتمر الصحفي للمباراة إن جميع لاعبي الفريق في غاية التركيز من أجل تحقيق الفوز على الفريق الجزائري. وحضر بوطيب المؤتمر الصحفي للمباراة بصحبة السويسري كريستيان جروس المدير الفني للفريق. وتابع بوطيب وقال إن رغم إن الفريق بيكفيه التعادل إلا النصر يدخل المباراة بهدف الفوز وحظ الثلاث نقاط، وده اللي بيعجبني في تفاؤل الزملكاويه. أنا شايف إن الفترة دي إحنا كلنا متفائلين، بس أرجع وأقول يا جماعة ما يجيش واحد يعلق ولما أقول له في آخر المباراة، وده العنوان برضو اللي هقوله لكم يا جماعه، انا عايز التوقع بتاعكم بتاع كل مباراه. انا مش عايز واحد يجي يقول لي انا هتعادل، مش عايز واحد يجي يقول لي احنا ممكن نخسر، انا عايزك تيجي تقول لي احنا هنكسب وهنفوز 1 و2 و3 و7. عايزك تفضل متفائل، تفائلوا بالخير تجدوه. العنوان اللي بعد كده يا زملكاويه. لاعب مفاجأة بيحضر المؤتمر الصحفي مع جروس لمباراة نصر حسين ضاي. من المنتظر أن يتواجد المغربي خالد بوطيب مهاجم الزمالك خلال المؤتمر الصحفي الخاص بمباراة الغد. وبالفعل تم تواجد خالد بوطيب، والخبر ده كان صحيح عشان تعرفوا ان كل اخبارنا صحيحه. وبالفعل تواجد خالد بوطيب ودخل المؤتمر مع جروس وابتدى يتكلم زي ما قال نفس الكلام اللي قاله. قال ان احنا هندخل نلعب على الهجوم وعلى المكسب، احنا مش عايزين التعادل برغم ان التعادل بيصعدنا، لكن احنا هنلعب على الفوز. العنوان اللي بعد كده يا زملكاويه. اتفاق امني خلال الاجتماع الفني لمباراه الزمالك ونصر حسين ضاي. شهد الاجتماع الفني لمباراه الزمالك ونصر حسين ضاي اللي انتهى منذ قليل الاتفاق على توفير 5000 شرطي لتامين مباراه الفريقين اللي تقام غد الاحد. لكن مرتضى منصور بيشكر في اهل الجزائر وقال ان مفيش اي حاجه ولا اي مشاكل حصلت ولا قابلتهم خلال الرحله ولا تواجدهم هناك لحد هذه اللحظات. العنوان قبل الاخير يا زملكاويه. مصدر في الزمالك بيكشف حقيقه انتقال لاعب الفريق الى الاهلي. كشف مصدر من داخل الزمالك حقيقه ما تردد مؤخرا عن اقتراب اللاعب محمد ابراهيم من النادي الاهلي، ويؤكد ان محمد ابراهيم مستمر وان عقده يحتوي على شرط جزائي لا يسمح له بالانتقال لاي نادي، وان كل اللي تردد ده شائعات. ومرتضى طلع وقال ان هو مفيش خلاف بينه وبين محمد ابراهيم، واحمد مرتضى قال نفس الكلام، وامير مرتضى قال نفس الكلام، ومفيش اي خلافات بين اللاعب. دي كلها كلام بيتقال ومفيش اي مشاكل. هو نزل لاعب قدام الاهلي ونزل لاعب قدام الاسماعيلي في الشباب اللي هو 97. العنوان الاخير اللي معانا زملكاويه. مران الزمالك بالجزائر بيشهد سلاح جديد لجروس امام نصر حسين ضاي. خاض لاعبي الفريق الاول لكره القدم من نادي الزمالك بقياده السويسري كريستيان جروس المدير الفني تدريباتهم امس السبت بالجزائر استعدادا لمواجهه فريق نصر حسين ضاي في الجوله الاخيره من دور المجموعات الكونفدراليه الافريقيه. وفي نهايه المران قام السويسري كريستيان جروس المدير الفني للفريق بتقسيم اللاعبين الى مجموعتين، احدهما تحت اشراف جروس وامير عزمي والاخرى تحت اشراف شرمان وايمن عبد العزيز. وشملت الفقره التدريب على الارضيات وكيفيه استقبالها من المهاجمين. وبيحتل الفريق الابيض قمه المجموعه الرابعه برصيد 8 نقاط ويخفي التعادل بالجزائر التأهل. بعد ما شفنا التقرير وبعد
ما قرينا الاخبار والعناوين، يا ريت يا جماعه كل واحد يسيب لنا تعليقه بتوقع مباراه اليوم وهنصعد اول ولا تاني، وعايزين نشوف بأمر الله نصعد اول، وعايزين نشوف كل واحد بيتوقع المباراه هنكسب كام، ويا ريت تتوقع مين اللي هيجيب الاهداف، والتوقع الصحيح في كلتا الحالتين هذكر اسمه في الفيديو الجديد بتاع اخبار اليوم. سلام.